تلعب دور كبير بالنسبه لهذا اللي يشاركوا في الدورات الدوليه وحتى في البطولات العالميه. نعم، إذا هي تجربة يستقيها الرياضيين لمواجهة أولا الحكام ومواجهة أيضا جمهور غفير اللي أو حاضر معنا. نعم، كانت تأدية أيضا في مستوى، كان فيه تحكم في الحركات، خاصة الحركات هنا اللي تهمنا هي الحركات اللي تخص الأرجل، اللي ربما تكون الحركات اللي يضطرب فيها الرياضي. هنا في هذا الاستعراض كان الآن المنافسة الثالثة اللي هي منازلة، حنشوف المنازلة منازلة أقل من 60 كيلوغرام. رفيق، نظن أنا فيه أبطال عالميين في هذه الاختصاص. هنا فيه أبطال عالميين، وكان ربما البطل العالمي اللي كان سماش رمضان في الوزن. هنا هذا الاختصاص عاد كان استحوذ عليه على المستوى الدولي والمستوى العالمي الرياضي بندوزي أردوان. إذا رفيق، نشوف أول منازلة أقل من 60 كيلوغرام في الواقي الأزرق. بلال أحمد من نجم الرياضي لبرج الكيفان امام المصارع دبيش بلال من فريق فوفينا فيات فودا من الخميس خنشله اللي فريق نظن حديث النشأة. نعم، وفريق الحديث نشأة، ولكن برزوا فيه عدة رياضيين على المستوى الوطني والمستوى الدولي. نعم رفيق، نشوف انا ياسين بوشعيب هو اللي راه حكم رئيسي بالنسبه لهذه البطوله لهذه المنازله. اذا انطلقت المنازله. نعرفوا ان المنازله المده تاعها 2 دقيقتين ونصف، تتخللها 30 ثانيه. نشوف اول حركه قام بها نعم هي تقنيه الفات. نعم، هي من تقنيه الفات، للاشاره انه في رياضه الفوفينا فيات فوداو المنازله تكون بمعايير وبشيء من التحفظ، بحيث انه الرياض بعد الدقيقه الاولى من المنازله نعم ممنوع عليه انه يلحق الاذى بالمنافس تاعو. اذا الضرب الى الوجه ممنوع، والضرب في الظهر ايضا ممنوع، والضرب ايضا اذا كان الخصم في الارض ممنوع ايضا. وكما انه الشيء اللي ممنوع هو الضربه القاضيه. هذا داخل في قانون التحكيم. نعم، قانون التحكيم العالمي لرياضه الفوفينا فيات فوداو. نعم، هنا نشوفوا كذلك يعني اللياقه. نشوف انطلاق بعد 30 ثانيه من توقف. يواصل المنافسين هذه المنازله بعد عندهم مده نظن دقيقه. نعم، دقيقه وتخللها 30 ثانيه للاستراحه يستراح فيها الرياضي. كيف تكون عمليه التنقيط فيما يخص هذه نعم، اذا كان ناخذ عمليه تنقيط، اذا كان الرياضي ضرب بضربه مباشره باليد اللي في الفوفينا فيات فوداو تسمى دمتها فيه النقطه. اذا كان الضربات اللي يقوم بها الرياضي بواسطه الرجل، اذا كانت كما هنا نشاهدوا حركه الداداب فيها نقطتين. واضافه الى الفات، تقنيات الفات تكون فيها 3 نقاط. وتقنيات الضربات المقصية إذا كانت ناجحة بطريقة 100% يكون فيه 4 نقاط. نشوفوا القوة، يعني القوة والتحضير الجيد والخبرة تلعب دور كبير هنا يا رفيق. نعم، ونشوفوا المستوى اللي صارع به المصارع بالاز أحمد من نجم رياضي برج الكيفان. انتهت المنازلة، انتهى وقت المنازلة اللي هو في 2 دقيقتين ونصف. والآن الحكام يعطوا عملية التنقيط، يعني كل واحد يمد النقطة تاعو اللي هما الثلاثي
في جواج فاتح، سماش فريد، اسعد عبد الحق. نعم اسعد عبد الباري. نعم اسعد عبد الباري. اذا حنشوفوا يعني بعد عمليه الحساب حنشوف شكون اللي تحصل على اكبر عدد من النقاط اللي هو حيفوز على في هذه المنازله. هنا فقط للإشارة أنه تجمع نقاط الحكام الجانبيين بالإضافة إلى نقطة حاكم طاولة التحكيم اللي هنا الحكم جواج فاتح. بعد جمع النقاط يعلن الفائز. إذا نعرف أن بلال أحمد متفوق. بلاز. نعم بلاز أحمد متفوز باللقب دائما. بلاز أحمد هنا يعني أكد مرة أخرى على المستوى وعلى تحضيره وعلى خبرته، وهكذا تكون عنده 4 ألقاب في هذا الاختصاص أو في المنازلة أقل من 60 كيلوغرام. نشوف في عملية الإعادة. نعم هذا يعتبر فات كامل يعني يمنع. سيشرح في توزيع الميداليات على الفائزين بهذه المنازلات وبألقاب الرياضية لموسم 2011. إذا الإشارة الأخت زهرة فإن الميداليات التي ستوزع هي الميداليات الخاصة بتقنية اللونغ كوين، أين تحصل الرياضي وهاب فارس على المرتبة الأولى حفاظا على لقبه الوطني ولقبه أيضا العالمي. نعم إذا نشوفوا يعني سعادة سفير دولة فيتنام اللي حيشرف في توزيع الميداليات على الفائزين بالمراتب الأولى برفقة رشيد حنيفي رئيس لجنة، الدكتور رشيد حنيفي رئيس اللجنة الأولمبية. نعم إذا المرتبة الثالثة كان يقدمها. في المرتبة الثالثة نشوفوا السيد زغبيب يزيد رئيس التحكيم الجزائري لفوغنوم فيت فوداو. هنا في المرتبة الثانية السيد الدكتور حنيفي رشيد رئيس اللجنة الأولمبية الجزائرية يقدم الميدالية الفضية للمنافس حقاني نجيب من فريق خميس خنشلة وفريق وهاب فارس اللي يفوز للمرة الثانية، ومن طرف يوزع له من طرف سعادة سفير دولة فيتنام السيد دو ترونغ. نشوفوا وهاب فارس مش للمرة الأولى اللي يفوز بهذا اللقب، سبق له أن تحصل على المركز الأول في سنة 2010 وهو بطل عالمي في اختصاص لونغ هو كوين، إلى جانب المركز الثاني حقاني نجيب والمركز الثالث بالعسل عمار. الكايمو كوين هو الكوين الأول والكوين الأساسي. المجموعة الثانية متكونة من بوحاج برزاق خوخي عبد الرحيم في الوسط وشعباني سيد أحمد من فريق نادي أولمبي من فريق خميس خنشلة اللي قلنا فريق جديد وهو اللي عنده كذلك عناصر جدو متألقة. إذا نشوف الكايمو كوين هو مدخل نضيف إلى أنه هو مدخل إلى الحركات الأساسية للفوفينام فيت فوداو، وهو الكوين الأول الذي يتعلمه أي ممارس لرياضة الفوفينام فيت فوداو. فيه 24 حركات بالأرجل وحركات بالأيدي. إذا هو مدخل إلى الحركات الأساسية للفوفينام فيت فوداو. كان هذا استعراض فريق نادي فوفينام فيت فوداو الخميس الخشنة ولاية بومرداس. نعم شفنا في الفرق اللي يعني وصلت
قبل قليل حنشوف يعني نتائج الكوين الجماعي. كايمون كوين جماعي اللي فاز بهذه المجموعه هو بوحدجاج بن رزاق، خوخي عبد الرحيم شعباني، سيد احمد من نادي فوفينام ديال فودا، خميس الخنشنة بورداز. نعم. ده كان الفريق اللي حقق أكبر قدر من الانسجام وسرعة في الأداء والدقة في تنفيذ الحركات. إذا كانت النقاط يعني حتى النقاط محسوبة عليهم، سجلوا 36 نقطة على حساب فريق نادي أولمبي بوروبا ب 33 نقطة. نشوفوا كيف يعني تحصلوا يعني الانسجام والعمل المتواصل بين العناصر الثلاثة. يعني يهم كثير تنفيذ الحركات في آن واحد. تحتل المرتبة الثانية. إذن سيشرع في توزيع الجوائز للمراكز للنهائي الثالث. النهائي الثالث اللي تفوق بهذا النهائي في منازلات اقل من 60 كيلوغرام، منازلات اقل ب 60 كيلوغرام اللي رياضي بلاز احمد. نعم، بلاز احمد من فريق النجم الرياضي لبرج الكيفان، على حساب المصارع دبيش بلال من فريق فيود فودا وخميس الخنش. دبيش بلال، فقط للتصحيح انه دبيش بلال هو رياضي من رياضيي نادي الامل فوفينام فيود فودا وباش جراح. كان تنقل الى نادي الامل باش جراح. نعم، سيشرع إذن في توزيع المركز الميداليات البرونزية على الفائز من بوروبا غرداوي محمد 21 سنة. من طرف ولد عمار عبد القادر. الميدالية الفضية توزع من طرف تسمية رئيس اتحادية الفنون القتالية سابقا، نعم، للمصارع دبيش بلال. كايمون كوين اللي تفوق في هذه المنازلات نادي أولمبي بوروبا بالمركز الأول. إذن المركز الثالث كان من نصيب مركز ثالث عاد لنادي وفاء